بونجور لي زامي، نتمنى تكونوا بخير على خير. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نخدموا ان اكزامان ديال 2010 نيت ديال اف سي جي سويسي. غادي نخدموا فيه لاناليز دو سي بي سي. كنقصد لاناليز دو سي بي سي يعني نخدموا ليطا سور دي جيستيون. باش كنقول ليطا سور دي جيستيون كنهضر على دو طابلو دو فورماسيون ريزولطا ولا كاباسيتي دوتو فينانسمون كما شرحت لكم في الفيديو اللي قبل. انا نخلي اللين ديال لا فيديو اللي قبل هنايا الفوق، اللي بغا يرجع يشوفها باش يعرف لي غولاسيون و داكشي اللي غنحتاجو في هاد لا فيديو. نبدا. هنا كيما قلت لكم كيكون عندنا دابا انا نوريكم كيفاش غادي انت كينقاس في ليكزامبل كيفاش غادي تجاوب على ليكزامبل كيفاش غادي تخدم هذيك لاناليز دو سي بي سي. نهبطو بردون غادي نهبطو نشوفو شنو طالبين لينا في هاد ليكزامان. قالك السؤال الاول établir le bilan financier pour l'exercice 2009. déjà هضرت على bilan financier. calculer analyser l'actif net corrigé et le fonds de roulement financier. déjà هادشي درناه. calculer analyser le fonds de roulement besoin fonds de roulement le besoin de fonds de roulement hors exploitation à la trésorerie nette. هنا باغيين منكم ديروا واحد لو بيلان اللي هو فونكسيونيل وتجبدوا منه هاد لي كالكول فون دو رومون بيزون فون دو رومون اكسيتيرا. دابا السؤال اللي باقي ما درناش هو لاناليز ديال ليطا سور دي جيستيون دا سوسيتي بور ليكزارسيس 2009 طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اي لا كاف سيلون لا ميثود اديتيف. هنا كما قلت لكم لا كاف فيها دو ميثود، سوا لا ميثود اديتيف سوا لا ميثود المهم نسيت على سميتها وقيلا اديتيف مابقيتش عاقله على سميتها بالضبط. المهم هذيك لا ميثود الثانيه اللي كنت هضرت لكم عليها في لا فيديو اللي قبل كنحسبوها انطلاقا من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. دابا غادي نمشيو نجاوبو على هاد لا كيسيون. باش نجاوبو على هاد لا كيسيون باش ندير واحد ليطا سور دي جيستيون، اول حاجه هما راه دايرين لكم هنا اونتر بارونتيز خاصكم ديروا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا وتتبعوا لا كاف. كاينين في دي زيكزامبل اللي ما يعطيكش هاد اونتر بارونتيز نيشان يقول لك كالكولي اناليزي ليطا سور دي جيستيون دا سوسيتي بور ليكزارسيس 2009. ملي غايقول لك ليطا سور دي جيستيون انت في بالك خاصك تكون عارف انك غادي دير لي دو طابلو دو فورماسيون ريزولطا ولا كاف، حيت هما بجوج عاد تيعطيونا واحد ليطا سور دي جيستيون. ما يمكنش ندير واحد ونخلي واحد، خاصني نديرهم بجوج باش تكمل ليا لاناليز دو سي بي سي ديالي. وانا باش نصايب اول طابلو اللي هو طابلو دو فورماسيون اي ريزولطا غيخصني سي بي سي. ما بين المعطيات اللي نحتاج هو سي بي سي، حيت اصلا نعاود نقول لكم بلي طابلو دو فورماسيون ريزولطا كان اناليزي ليطا سور دي جيستيون اون جينيرال كان اناليزي بها سي بي سي، يعني خاص ديجا يكون عندي واحد سي بي سي وانا غادي ندير عليه لاناليز وندير عليه دي كوريكسيون اللي شفناهم قبل. سي بي سي ديالي ها هو محطوط عندي، عاطيني في ليكزامان واحد سي بي سي ديال 2009 ها هو كونت شارج برودوي ريزولطا نت. انا هذا غادي نهزو غادي ندير عليه دي موديفيكاسيون. اوكي غادي نمشيو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا ها ليطا سور دي جيستيون. انا هزيت هنايا هنا دابا انت في ليكزام غادي دير السؤال الرابع وتجي دير الكوريكسيون ديالك. انا هزيت هنا غير هاد سي بي سي حطيتو قدامي باش ما نبقاوش نعاودو كنرجعو اشاك فوا للديبي ديال ليكزامان عاد نعاودو نهبطو. وبغيت نبين لكم ان في هاد السؤال عينيكم كتكون غير على سي بي سي، ما كتكونش على لا طابلو دو فينانسمون لا على طابلو ديال البيلان فونكسيونيل لا فينانسي لا حتى شي حاجه، كتكونوا مفوكاليزين على سي بي سي كيكون قدام عينيكم. ها هو حطيت السي بي سي هنايا. غادي نجي حطيت لكم هنايا لي غولاسيون اللي درنا نيت في لا فيديو اللي قبل بالنسبه للناس اللي باقي ما حفظوش ونشوفوهم نيت هما نيت نعاودو نطبقوهم هنايا. غادي نجي غادي ندير اليمون ديال المونطون كالكول جوستيفيكاتيف. غادي نبدا بلا مارج بروت سور فونت. دابا ركزوا معايا مزيان. لا مارج بروت سور فونت شنو هي غولاسيون ديالها؟ ها هو الطابلو قدامكم فونت دو مارشانديز مو اشا دو مارشانديز، يعني غنمشي نقلب في السي بي سي فين كاين فونت دو مارشانديز و اشا دو مارشانديز نقسمهم على بعضياتهم تعطيني لا مارج بروت. ساهل.
فوند مارشانديز ها هو المونطون ديالها 166452. غنقسم منها achat revenu de marchandises. achat revenu de marchandises 42984. غادي نهبط غادي نكتب هادشي هذا. ها هو ها achat revend ها vente de marchandises ها achat revenu de marchandises تعطيني المونطون. غادي نحط المونطون كالكولاتريس تعطيك المونطون. production de l'exercice. شنو هي لا relation ديال production de l'exercice؟ vente de biens et services plus ou moins variation de stock plus ou moins على حساب ديك لا variation de stock اللي كاينه في سي بي سي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. غادي نحطها على حساب شنو عندي انا. plus immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même plus subvention d'exploitation الا كانت عندي. هذيك كنت قلت لكم ما بين لي كوريكسيون اللي كيكونوا في هاد سي بي سي كنزيد هنايا subvention d'exploitation production de l'exercice. داكور غادي نمشي نقلب على vente de biens et services ou variation de stock ou l'immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même. ها سي بي سي عندي vente de biens et services produits ها هي ها المونطون ديالها. variation de stock de produits donc كندير vente de biens et services moins variation de stock de produits حيت عندي نيجاتيف. كون كانت عندي بوزيتيف غندخلها بسين بوزيتيف ديالها. غنمشي نقلب على les immobilisations produits par l'entreprise pour elle-même. الا لاحظتوا في السي بي سي كامله تقلبوا عليه ما كاينش immobilisation produit pour l'entreprise pour elle-même donc égale زيرو. المونطون ديالها ما كاينش زيرو. يعني ندير vente de biens et services ها المونطون ديالها نقسم منها variation de stock plus زيرو. subvention d'exploitation حتى هي ما عنديش في لي انفورماسيون كومبليمونتير ما ذاكرينهاش ليا دونك ما غاديش نديرها حتى هي ايغال زيرو. ها هي production de l'exercice قلت لكم ها الاخر عليه vente de biens et services ou variation de stock. ها vente de biens et services ها variation de stock plus l'immobilisation produit pour elle-même زيرو ou subvention d'exploitation ما كايناش زيرو. كما قلت لكم راه ماشي ضروري انني خاصني ديك subvention d'exploitation عاد باش نتكمل عندي لا كوريكسيون ديال داك سي بي سي ما عطينيهاش ليا في التمرين راه لا داعي انني غادي نختار عامل راسي وغادي نحطها. غتعطيني production de l'exercice ها هي المونطون ديالها. ماشي دابا نحسب السولد الثالث اللي هو لا فالور اجوتي. باش نحسب لا فالور اجوتي كنت في الفيديو اللي قبل نرجع لكم شنو درنا في الفيديو اللي قبل كنت عطيتكم طابلو بحال هكا فيه هنايا لا فالور اجوتي المونطون لا مارج montant ديال matière première et fourniture d'actifs plus produit d'exploitation moins هنا la marge brute plutôt la marge brute plus production de l'exercice moins achat de matière première et fourniture moins autre charge externe moins redevance production de l'exercice moins redevance crédit باغي هادشي كنت شرحت لكم. دابا بان لي ان كاينه واحد اللعيبه اللي نسهل عليكم بها الحساب واللي ما تقدروش تغلطوا بها حيتاش هاد achat de matière première et autres charges externes هاد achat de matière première et autres charges externes كيسميوهم لي بروف كونسوماسيون د ليكزارسيس. باش كدير achat de matière première وكتزيد عليها autres charges externes كتعطيك واحد الكونسوماسيون ديكزارسيس وهي نيت اللي كنستعملوها باش نلقاو لا فالور اجوتي. يعني حنايا تنحتاجو لا مارج بروت كنزيدو على برودكسيون د ليكزارسيس وكنقصوا منها كونسوماسيون د ليكزارسيس. هاد الكونسوماسيون د ليكزارسيس اللي هي achat de matière première ou autre charge externe هي كنسميوها كونسوماسيون د ليكزارسيس. حنا في هاد كونسوماسيون د ليكزارسيس هاد اوتر شارج اكسترن وني اوبليجي اننا نقصوا منها رودوفونس برودكسيون د ليكزارسيس وما رودوفونس كريدي باي حيت قلت لكم ما بين لي كوريكسيون اللي تيكونوا في ليطا سور لي جيستيون انك الرودوفونس كريدي باي و رينوماسيون دو بيرسونيل كتحيدوهم من اوتر شارج اكسترن. هنايا انا غادي نسهل عليكم الكالكول انكم من الافضل ومن الاحسن انكم كونسوماسيون ديكزارسيس تجيو تحسبوها بوحده
باش ملي تلقاو المونطون ديالها ديريكتومون ديك الساعات ملي تبغيو تحسبوا لا فالور اجوتي غدير المارج بروت بلس برودكسيون دو ليكزارسيس موان كونسوماسيون دو كيما قلت لكم هذه هي القاعده ديالها غادي دير مارج بروت بلس برودكسيون دو ليكزارسيس موان كونسوماسيون دو ليكزارسيس اشكون ديك الساعات عندك انت ساهله لاقيت ديك الساعات المونطون ديال كونسوماسيون دو ليكزارسيس ويبقى لك لا فالور اجوتي تلقى المونطون ديالها فاسيلمون ماشي انت ما حاسبش هاد الكونسوماسيون ديكزارسيس وعاد تجي ودير بحال هكا بحال هاد الخدمه هادي وتبقى عاد دير هادي زائد هادي وعاد تمشي تحسب الكونسوماسيون ديكزارسيس وتكثر عليك هنايا لي مونطون بزاف تحط اشا د ماتيير بروميير اوتر شارج اكسترن وعاد تقلب على لي رودوفونس برودكسيون المهم غترون اللهم هاد لا بارتي هادي تجي تحطها هنايا قبل من لا فالور اجوتي تحسبها وسهل عليك الامر. دابا حنا نجيو نحسبوها كما قلت لكم دو مانيير سيباري يعني نجي نحسب كونسوماسيون ديكزارسيس بوحدها نجي نحطها هنايا كونسوماسيون ديكزارسيس اللي كما قلت لكم هي اشا ماتيير بروميير بلس اوتر شارج اكسترن و هاد اوتر شارج اكسترن كان نحيدو منها غندير درتها اونتر بارونتيز هي كنحيد منها redevance production d'exercice ou كنحيد منها redevance rémunération de personnel d'exploitation redevance crédible كما قلت لكم كنحيدو منها redevance production d'exercice و redevance crédible. دابا نمشيو للتمرين ديالنا ونشوفو شنو خاصنا ندير فين وصلنا. حنا دابا يلا حسبنا لا مارش سيغونت حسبنا برودكسيون دو ليكزارسيس نمشي نحسب كونسوماسيون دو ليكزارسيس كيما قلت لكم هي اشا ريفوندو مارشانديز هي اشا د ماتيير بروميير اي فورنيتور بلس اوتر شارج اكسترن نمشي نقلب على المونطون ديال اشا د ماتيير اي فورنيتور نبقى خدامه غير بسي بي سي اشا ريفوندو اشا كونسومي د ماتيير اي فورنيتور ها هي دابا انا لقيت ليليمون الاول ديال كونسوماسيون د ليكزارسيس ها هي اشا كونسومي د ماتيير اي فورنيتور بلس ولا موان شنو عندي هنايا في الريلاسيون ديالي بلس اوتر شارج اكسترن نمشي نقلب على اوتر شارج اكسترن ها هي اوتر شارج اكسترن ها المونطون ديالها 3535120 ها اوتر شارج اكسترن قلت لكم اوتر شارج اكسترن je suis obligée انني نحيد منها رودوفونس كريدي باي و رينيميراسيون دو بيرسونيل الا كانوا عندي فين نعرف واش كاينين عندي ولا ما كاينينش عندي هاد لي دو زيليمون ديال رينيميراسيون بيرسونيل و رودوفونس كريدي باي كيعطيو ليا غالبا في لي انفورماسيون كومبليمونتير يعني نمشي ليكزامان ديالي ونقلب على لي انفورماسيون كومبليمونتير غادي نقرا في هاد لي دو انفورماسيون الاخرين اللي كنت كنقول لكم ما غاديش نحتاجوهم دابا حتى من بعد ها فينا نحتاجوهم دون اوتر شارج اكسترن عندي واحد 18040 correspond à une rémunération externe donc voilà ها هو عطاني واحد الريميراسيون دو بيرسونيل اللي المونطون ديالها 180 دابا نمشي نشوف الكريدي باي ها هو عطيني لي انفورماسيون دو كريدي باي وعطيني الرودوفونس هو 20000 سون بيي اون فان دو شاك اني غادي نقص المونطون ديال هاد الرودوفونس والمونطون ديال الريميراسيون من اوتر شارج اكسترن ها هو هنايا هادشي اللي غادي ندير غادي نقص هاد لي دو مونطون حنايا نقصنا دابا رودوفونس كريدي باي ونقصنا رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون مناش من لي شارج من اوتر شارج ديكسبلوطاسيون ولقينا كونسوماسيون ديكزارسيس كونسوماسيون ديكزارسيس نعاود شناهي هي achat de matières premières plus autre charge d'exploitation وهاد autre charge منين جبناها من هنايا هاد 35000 ديال autre charge
achat consommé de matières et fournitures هي هادي. autre charge externe هي هادي. وهاد autre charge externe كيما قلت لكم خاصني نحيد منها redevance crédit bail و rémunération personnelle d'exploitation. داكشي اللي درت غنقصها منهم. دابا نمشي la valeur ajoutée. la valeur ajoutée صافي انا لقيت المارج بغيت لقيت برودكسيون د ليكزارسيس لقيت الكونسوماسيون د ليكزارسيس غنحسب لا فالور اجوتي الريلاسيون ديالها هي لا مارج بغيت بلس برودكسيون د ليكزارسيس موان كونسوماسيون د ليكزارسيس سيعطيني لا فالور اجوتي. دابا نمشي ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون لي بي. ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون شنو هي الريلاسيون ديالو؟ ها هي نمشي نقلبو على ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. هي لا فالور اجوتي اللي ديجا حسبنا موان امبو اي طاكس موان شارج بيرسونيل. وهاد شارج بيرسونيل كنزيد فيها رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون. هادي اللي نقصها هنايا من اوتر شارج اكسترن خاصني نزيدها مع لي شارج بيرسونيل. يعني دابا انا خاصني نمشي نقلب على امبو اي طاكس شارج بيرسونيل و نزيد عليها هاد رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون باش تعطيني اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. impôts et taxes charges personnelles. ها هي impôts et taxes. ها les impôts et taxes. charges personnelles شنو هما؟ charges personnelles. ها هما les charges personnelles تحت من les impôts et taxes. وقلت لي ما قلت لكم هاد charge personnelle يعني 691200 خاصني نزيد عليها rémunération personnelle d'exploitation. rémunération personnelle d'exploitation المونطون ديالها الا بقيتو عاقلين في لي انفورماسيون كومبليمونتير 18000. نمشي للكوريجي ديالي نحسب ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هي لا فالور اجوتي. المونطون ديال لا فالور اجوتي ها هو هزينا كيما وحطيناه نقص منها les impôts et taxes. ها هو المونطون ديال les impôts et taxes 21600. نشد الشارج لي شارج بيرسونيل اللي هما هادو و نزيد عليهم رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون اللي كنت انا ديجا نقصتها هنايا مع اوتر شارج اكسترن. ها هي كنت نقص هنا رينيميراسيون بيرسونيل غنزيد نفس المونطون غنزيدو مع لي شارج بيرسونيل هنايا. وكما تلاحظوا هنا راه دايره اونتر بارونتيز يعني راه الناقص هذا داخل على هاد لي دو مونطون هادو. هاد لي بتي هاد العيبات هادو راه هما فاش كيغلطوا بنادم كاين اللي ما كيديرش اونتر بارونتيز كيدير هنايا ناقص وكيدير ناقص 691200 زائد هادو ويكمل ناقص كذا وما يخرجش ليه المونطون صحيح. يعني رد البال انا باش نقول شارج بيرسونيل هي اللي غنزيد عليها غادي نزيد عليها رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون راه كنعني انك تشد المونطون ديال شارج بيرسونيل وتزيد عليه المونطون ديال رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون وعاد هو هاد باش يعطيك واحد المونطون ديال هاد لي دو هو اللي غدير عليه هاد الناقص هذا. يعني هاد لا فالور اجوتي نقصها من لي زامبو اي طاكس ونقص عليها هاد المونطون جلوبال ديال الشارج بيرسونيل وديال رينيميراسيون بيرسونيل باش يعطيك ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون لي بي اللي صحيح. دابا نمشيو للريزولطا ديكسبلوطاسيون. résultat d'exploitation فينا هي relation ديالها هي l'excédent brut d'exploitation plus autre produit d'exploitation moins autre charge d'exploitation plus reprise d'exploitation moins dotation d'exploitation plus amortissement de crédit. غادي نمشي نقلب بعدا على autre produit d'exploitation reprise d'exploitation ou autre charge d'exploitation فينا نلقاو CPC. فينا هي ها autre produit d'exploitation ها المونطون ديالو ها autre charge d'exploitation ها المونطون ديالو reprise d'exploitation لقيناه autre charge d'exploitation لقيناه شنو عاوتاني عندي هنايا autre produit d'exploitation autre charge d'exploitation ou reprise d'exploitation. autre charge d'exploitation ها هي autre charge d'exploitation هي هاد 3240. غادي نمشي نحط هاد لي مونطون في كوريكسيون ديال ها résultat d'exploitation
غنشد اول حاجه ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، هاد المونطون اللي لقيت هنايا غندير ليه كوبي كولي، غنزيد عليه autre produit d'exploitation, reprise d'exploitation, ou غنقص منو autre charge d'exploitation, ou غنقص منو الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي هادي، ونزيد عليها لامورتيسمون ديال الكريدي باي. هنايا كما قلت لكم غنقص منها دوطاسيون دامورتيسمون ونزيد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ونزيد عليها لامورتيسمون د كريدي باي. هادشي ما جبتوش من عقلي، راه كلشي في الغولاسيون. ها هي رانا تعمدت انني نحط قدامكم لي غولاسيون باش تبقاو غادي متبعين معايا دقه دقه. هنا قلت لكم كناخذوا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، هاد لي زانفورماسيون كاملين عندي في السي بي سي، اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون، اوتر شارج ديكسبلوطاسيون بلس ريبريز ديكسبلوطاسيون. كنجي لهنا عندي موان دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بلس امورتيسمون كريدي باي. هاد لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندي في السي بي سي، فينا هي نمشي نقلب عليها. ها هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، هي هادي المونطون ديالها 161040. اللي ما عنديش هو لامورتيسمون د كريدي باي، هو اللي ما عنديش في السي بي سي. هاد لامورتيسمون د كريدي باي ما عنديش في السي بي سي. منين غنجيب لامورتيسمون د كريدي باي؟ غادي نمشي لي زانفورماسيون كومبليمونتير ونشوف راه هضر لي على عندي واحد الكريدي باي. ها هو قال لي عندك واحد الكريدي باي، المونطون ديالو دوريجين هو هادي، وعطاوني الغودوفونس اللي ديجا خدمت بها، و خاصني انا نحسب لامورتيسمون. هو هنا بغا لامورتيسمون د كريدي باي. لامورتيسمون د كريدي باي شنو كيفاش نحسبوا لامورتيسمون؟ غادي نشد لا فالور دوريجين، هادشي اللي قريتو في كونطا جينيرال. نشد لا فالور دوريجين غادي نضربها في 100 على لا دوغي دامورتيسمون ونضربها في ان على 12. ان يعني الاعوام اللي دوزت عندي، اللي دوز عندي هذاك العام بالضبط اللي انا فيه. داكوغ. دابا انايا هنايا عندي لا فالور دوريجين هو 90000 وعندي الى امورتي لينييرمون سور 5 ans، يعني لا دوغي دامورتيسمون 5 سنين. لا فالور دوريجين 90000 فهاد العام ديال 2009 شحال دوز عندي؟ دوز عندي 12 شهر كامله. نحسب لامورتيسمون ديال هاد العام هذا. غادي ندير 90000 نضربها في 100 على 5 و 12 على 12 حيت ندوز عندي 12 شهر، وغادي تعطيني هاد لامورتيسمون د كريدي باي. هادشي اللي غادي ندير دابا هنايا في جوستيفيكاسيون. ها هي الطريقه باش حسبت لامورتيسمون ديال داك الكريدي باي اللي معطي ليا 90000 في 100 في 100 على 5 فوا 12 على 12. 12 على 12 هي واحد، غتعطيني المونطون ديال ريزولطا ديكسبلوطاسيون ديريكت. ملي غادي ندير هادشي كامل، ملي نشد ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون اللي هو هذا المونطون ديالو، ونزيد عليه اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون، ونزيد عليه ريبريز ديكسبلوطاسيون، ونقص عليه اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، ونقص عليهم دوطاسيون دامورتيسمون زائد لامورتيسمون د كريدي باي. كما قلت لكم هنا راه عندي ناقص، وهنا درت اونتر بارونتيز حيت هاد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون كنزيد عليها لامورتيسمون عاد تندير ناقص ديك الساعات. متفقين؟ دابا انا لقيت ريزولطا ديكسبلوطاسيون ديالي، غادي نمشي نحسب ريزولطا فينانسيير. نرجعو نشوف الغلاسه. هاد لي غلاسه خاصكم تكونوا ديجا حافظينهم. ريزولطا فينانسيير هي برودوي فينانسيير موان شارج فينانسيير بلس لي زانتيغي د كريدي باي. برودوي فينانسيير و شارج فينانسيير عندي في السي بي سي. تقول لي فينا هما ها البرودوي فينانسيير، ها البرودوي فينانسيير غتجمع 5400 زائد 3600 تعطيك برودوي فينانسيير. ها شارج فينانسيير هي 52500 زائد 4125. شكون اللي بقى دابا؟ لي زانتيغي د كريدي باي من غنجيبوهم؟ هذا هو السؤال ديالكم، غيكون لي زانتيغي د كريدي باي من نجيبوهم. انا رجعتكم الفيديو اللي قبل اللي كنت شرحت لكم فيه لي كوريكسيون ديال سي بي سي. قلت لكم هاد الغودوفونس كريدي باي مناش كيتكون من دوطاسيون او زامورتيسمون ومن لي زانتيغي دي زومبرانت ايديد اللي هي دي زانتيغي د كريدي باي. ها كيتكون هاد جوج حوايج. انا هاد الغودوفونس كريدي باي شنو قلت لكم في
في لي زيكسبليكاسيون في كوريكسيون ديالو شنو تنديرو ليه هنايا تنقصوه من فالور دوريجين من لا فالور اجوتي منين بالضبط من اوتر شارج اكسترن وكنزيدوه في بلاصه واحده اخرى اللي هي البلاصه المناسبه ديالو اللي هي لا كوريكسيون اللي كنديرو حنا فين قلت لكم كنزيدوه في جوج بلايص كنفرقوه الامورتيسمون دو كريدي باي ولي زانتيري دو كريدي باي امورتيسمون دو كريدي باي كنزيدوها مع الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون في ريزولطا ديكسبلوطاسيون ولي زانتيري دو كريدي باي كنزيدوهم مع شارج فينانسيير وبحال هكا كنكون صححت هاد الغودوفونس كريدي باي يعني انايا حيدتو من بلاصتو اللي هو كان ديجا فيها خطا ودرت ليه مسحتو بلونكو وبغيت بغيت نصحو فرقت لي مونطون ديالو خديت لامورتيسمون بوحدها والانتيري بوحدو كل حاجه درتها في بلاصتها امورتيسمون درتها في بلاصتها مع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون مع بلاصه لي زامورتيسمون ولي زانتيري دو كريدي باي دخلتها مع بلاصتها فين تكون هي اصلا مع لي شارج فينانسيي بحال هكا. هذا هو لوجيك وهادشي اللي شرحت لكم. دابا انايا هنايا في ليكزامان ديالي نرجعوا ليكزامان ديالنا نشوفوا حنايا شنو درنا لا كوريكسيون. شدي هذاك الغودوفونس كريدي باي الا عقلتو معايا في الكونسوماسيون ديكزيرسيس كنا حيدناه من اوتر شارج من اوتر شارج اكسترن شدينا 20000 وحيدناها هي وداك رينيواسيون بيرسونيل. دابا خليكم معايا في الغودوفونس كريدي باي كنا حيدناها من هنايا دونك ملي خاصني نصححها في البلاصه المناسبه ديالها يعني هاد 20000 خاصني نقسمها لجوج حوايج الامورتيسمون دو كريدي باي ونقسمها لي زانتيري دو كريدي باي بحال اللي شفتو قبيلات خاصني نقسمها لجوج حوايج امورتيسمون دو كريدي باي انتيري دو كريدي باي وكل حاجه في هاد الجوج حوايج نحطها في بلاصه. امورتيسمون دو كريدي باي خاصني نحطها مع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هادشي اللي درنا شدينا فين حسبنا الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون هذا 20 فين حسبنا الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون في ريزولطا ديكسبلوطاسيون مشينا زدنا لامورتيسمون دو كريدي باي مع بلاصه الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون خشيتها فيها واني دابا درت اول كوريكسيون. ثاني كوريكسيون خاصني نشد هذوك لي زانتيري دو كريدي باي يعني الكماله ديال ديك الغودوفونس كريدي باي نحطها فين مع لي شارج فينانسيير نزيد عليهم لي زانتيري دو كريدي باي. انا هنا عندي لي شارج عندي لي شارج فينانسيير هما هادو ها هما المونطون ديالهم تاكدوا منهم سي بي سي لي شارج فينانسي هما هادو دير هاد المونطون هذا تزيد عليه هاد المونطون هذا يعطيك شارج فينانسي. غادي نمشي راني نخرج الشارج فينانسي خاصني نزيد عليها هذاك شارج فينانسي خاصني نزيد عليها لي زانتيري دو كريدي باي. هذا هو المونطون ديال لي زانتيري دو كريدي باي هذا اللي سيليكسيونيتو لكم بالزرق دابا هو المونطون ديال لي زانتيري دو كريدي باي. اش قولي كيفاش لقيتو شديت الغودوفونس كريدي باي المونطون ديال الغودوفونس كريدي باي اللي هي 20000 واللي ديجا عاطينها ليا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديالي نقص منها لامورتيسمون دو كريدي باي اللي انا كنت ديجا حسبت باش نلقى لامورتيسمون دو كريدي باي وداكشي اللي شاط ليا غيعطيني واحد لي زانتيري دو كريدي باي. علاش؟ حيتاش كما قلت لكم الغودوفونس كريدي باي شحال كتساوي ليا الامورتيسمون بلس لي زانتيري. انا ندير عمليه حسابيه انا هذاك الغودوفونس عندي المونطون ديالها ولي زانتيري دو كريدي باي ما عنديش المونطون ديالها ولكن ديجا كنت حسبت لامورتيسمون دو كريدي باي يعني غندير الغودوفونس كريدي باي موان لامورتيسمون دو كريدي باي تعطيني لي زانتيري. دونك انا عندي جوج ديال الحوايج لاقياهم وعندي مجهول واحد اللي هو لي زانتيري دو كريدي باي غتسهل عليا الامر ندوز لامورتيسمون الجهه الاخرى وتعطيني لي زانتيري دو كريدي باي كيبقى عمليه حسابيه لا غير. حيتاش نعاود نشرح لكم حيت باش ما تلفوش غودوفونس كريدي باي راه كيتكون من جوج حوايج من دوطاسيون زامورتيسمون و لي زانتيري دي سونبرانت ايديت. انا هاد دوطاسيون زامورتيسمون ديجا حسبتها وهاد غودوفونس كريدي باي عندي في ليكزارسيس ديالي في لي زانفورماسيون كومبليمونتير يعني عندي الغودوفونس كريدي باي ناقص دوطاسيون تعطيني لي زانتيري وهما اللي غادي ندير في هاد لا كوريكسيون هادي هما اللي غنحسب يعني هادو
هاد اللي سيليكسيونيت لكم هي لي زانتيغي كريدي باي. غادي نزيد عليها شارج، نزيدها في بلاصه ديال لي شارج فينانسي مع المونطون ديال لي شارج فينانسي، وبحال هكا غادي نكون درت لا كوريكسيون ديالي وكلشي مزيان عندي. نمشي دابا للريزولطا كورون. الريزولطا كورون شنو هي القاعده ديالها؟ هي ريزولطا ديكسبلوطاسيون بلس او موان ريزولطا فينانسي. بليس او موان يعني على حسب شنو عندك، سواء عندك موان سواء عندك بلس، غادي دير داكشي اللي عندك. هادشي اللي غنديرو حتى حنايا. ها ريزولطا كورون هي ريزولطا ديكسبلوطاسيون هي هادي، غادي نقصو منها ريزولطا فينانسيير وغتعطينا هاد المونطون هذا. كاين اللي يقول لي علاش ناقص، حيت ديجا ريزولطا فينانسيير خارجه ليا واحد لي مونطون لي نيجاتيف، غندخلها بمونطون نيجاتيف. كون كان بوزيتيف غنديرها بوزيتيف، غندير ريزولطا ديكسبلوطاسيون بلس ريزولطا فينانسيير. مي هنا انا عندي نيجاتيف، خارج ليا مونطون نيجاتيف ريزولطا فينانسيير. ريزولطا نون كورون هي برودوي نون كورون موان شارج نون كورون. هي هادي قاعده، برودوي نون كورون موان شارج نون كورون كلشي في سي بي سي. ها برودوي نون كورون نمشي نحسب المونطون ديالهم، ها لي شارج نون كورون نمشي نحسب لي مونطون ديالهم. غادي تعطيني ريزولطا نون كورون ديالي. شحال خرجت لي هنا؟ هي 101.5.5. ريزولطا نيت د ليكزارسيس هي ريزولطا كورون plus ou moins résultat non courant moins 1 pour résultat. résultat courant déjà حسبينا، résultat non courant هي déjà حسبينا. ها الريزولطا كورون زيد على résultat non courant je prends impôt et taxe، نمشي سي بي سي نقلب على les impôts et taxes. ها impôt sur résultat هو هذا، غادي نقصو من المونطون لي دو مونطون اللي عندي. ها ريزولطا كورون زيد على ريزولطا نون كورون نقص منها امبو تاكس اللي دابا وريتكم في سي بي سي وتعطيني ريزولطا نيت ليكزارسيس. بحال هكا خديت النقاط على الاول طابلو ديال لي تاسو دي جيستيون. باقي ما كملتش، باقي ليا لاكاف. دابا اول حاجه انا درت طابلو دو فورماسيون ريزولطا، يلاه درت نص الخدمه ديال لي تاسو دي جيستيون، باقي ما درتش لاكاف. يعني قبل ما ندوزو لاكاف نعاود نوضح لكم واحد الامور، نعاود نديرو واحد الخلاصه على هاد طابلو دو فورماسيون ريزولطا. باش انا نبغي ندير، انا نهار ليكزام شاده الورقه قدامي بغيت ندير واحد لي تاسو لي جيست، واحد طابلو دو فورماسيون ريزولطا بالضبط. غندير غير طابلو دو فورماسيون د ريزولطا. كنمشي عيني كتشوف في سي بي سي وكنكون ديجا حافظه هاد لي ريلاسيون، يعني في عقلي دايراهم، عارفه كاع لي سولد. باش كنقول لي سولد يعني كنعني بهم لا مارش بروت، برودكسيون، لا فالور اجوتي، اكسيدون، ريزولطا، وهاد لي ريزولطا كاملين كنكون ضابطه اموري حافظاهم. كنمشي كنشوف سي بي سي حيت كاع هادوك لي ريلاسيون، كاع هاد لي سولد كنحتاج فيهم سي بي سي من غير 3 ديال الحوايج كما قلت لكم. شنو هما هاد 3 الحوايج؟ subvention d'exploitation ou rémunération personnelle d'exploitation résultat ou redevance de crédit épargne. هاد 3 الحوايج كيكونوا عندي في لي انفورماسيون سوبليمونتير ويقدروا ما يكونوش عندي، وهما اللي كنحتاج باش ندير داك الكوريكسيون ديال سي بي سي ديالي. يعني تنحيدهم من واحد البلاصه وكنديرهم في بلاصه اخرى. انا ديك البلاصه اللي تنحيدهم منها وتنديرهم في بلاصه اخرى كنكون ديجا ضابطها وعارف انني فين كل حاجه فين تدار، يعني حافظ هاد لي ريلاسيون وعارف لي كوريكسيون. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه ملي كنلقى هاد لي مونطون كنلقى راه فعلا عندي في لي انفورماسيون كومبليمونتير واحد رينوميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون، كنكون ملي تنحسب كنكون عارف راني دايره في بالي انني من نوصل كونسوماسيون ديكزارسيس راه خاصني نحيدها من اوتر شارج ديكسترن. وملي كنلقى واحد في لي انفورماسيون كومبليمونتير واحد الريدوفونس كريدي باي كنكون دايره في بالي انها حتى هي خاصها تحيد من اوتر شارج اكسترن. ملي انا عندي هاد لي دو انفورماسيون حيدتهم من اوتر شارج اكسترن كنكون عارفه راسي انني خاصني ندير واحد التصحيح، خاصني نشوف فين نديرهم.
rémunération personnelle d'exploitation logiquement تتكون مع لي شارج بيرسونيل. راه rémunération personnelle راه باينه من سميتها تتكون مع لي شارج بيرسونيل، يعني خاصني نمشي نزيدها مع لي شارج بيرسونيل. وفين تيكونوا عندي لي شارج بيرسونيل تيكونوا عندي الجهه ملي نبغي نحسب ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ندير لا فالور اجوتي مو امبو اي تاكس مو شارج بيرسونيل، غنعرف راسي خاصني نزيد عليهم واحد rémunération personnelle d'exploitation باش يكون عندي هادشي صحيح. الغودوفونس كريدي باي خاصني نكون غادي نقول في بالي غنقسمها لجوج حوايج، لامورتيسمون كريدي باي و لي زانتيغي كريدي باي. امورتيسمون كريدي باي غنمشي نحطها مع الريزولطا ديكسبلوطاسيون، وريتكم كيفاش كنحسبوها. كناخذوا ديك لا فالور اجوتي ديال داك الكريدي باي و تنضربوها في 100 على لا دوغي دامورتيسمون في ان على 12. ان هي لا دوغي اللي دوزت في داك العام واحد، ماشي في الاعوام كامله، غير في عام واحد. هنا راه ما باغيينش الكومول دامورتيسمون، بغاو غير لامورتيسمون كريدي باي، يعني بغاو غير ديال عام واحد. و ملي انا لقيت لامورتيسمون وعندي ديجا غودوفونس كريدي باي، لي زانتيغي راه غادي ندير الغودوفونس كريدي باي موا امورتيسمون تعطيني لي زانتيغي كريدي باي اللي تيدخلوا ليا مع لي شارج فينانسيير. وملي انا درت هاد جوج حوايج راه انا درت لا كوريكسيون ديال الغودوفونس كريدي باي. وبحال هكا ما كيتسالي ما كنتسالو، والبروف يعطيني واحد النقطه ديالي كامله. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا مع الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. ندوزو لاكاف، لا كاباسيتي دوتو فينانسيون. لاكاف حالها ساهل، غادي نشد هاد الريزولطا نت ليكزارسيس. ها هي المونطون ديال ريزولطا نت ليكزارسيس. هذه هي غولاسيون ديال كيفاش نلقى لاكاف. نشد ريزولطا نت نزيد عليها دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زائد دوطاسيون فينانسيير زائد دوطاسيون نون كورون موان لي ريبريز سوا ديكسبلوطاسيون سوا فينانسيير سوا نون كورون sur subvention plus la valeur nette d'amortissement des immobilisations cédées moi produit ça. صافي انا سيدي عندي هاد لي غولاسيون حطيتهم قدامي. غدير اضرب ليا واحد اللعيبه في بالي اللي هي في الفيديو اللي قبل كنت فرع عليكم راسكم بها، انايا في لاكاف كنخدموا غير بلي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون. هاد لي دوطاسيون وهاد لي ريبريز خاصو يكونوا ديال لي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون. عندي شي اليمون ماشي ديال لاكتيف سيركولون ما يكونش عندي في لاكاف، خاصني نحيدو. نمشي دابا نشوف هاد البلان هذا اللي قلت لكم فين يبان ليا ريزولطا نت. ما عندها ما تبان ليا فيها، غادي نشدها غادي نحطها. دوطاسيون غادي نمشي نشوف في التمرين شنو قال لي على لي دوطاسيون شنو قال لي على لي ريبريز. نبدا بعدا بلي دوطاسيون واش قال لي عليهم شي حاجه. فين نلقى هاد لي دوطاسيون؟ سي بي سي ديالي. الاولى عندي هنا ريبريز، هنا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ها هي، ها دوطاسيون فينانسيير ها هي، دوطاسيون نون كورون فين هي، دوطاسيون نون كورون ها هي. غادي نمشي لاكارت ديالي غادي نحطهم. ها دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فينانسيير نون كور و دوطاسيون ديكسبلوطاسيون تنزيد معاها لامورتيسمون كريدي باي. كنت هاد لامورتيسمون كريدي باي ديجا انا حسبتها هي هادي. وهاد الحساب هذا اللي هنايا لامورتيسمون كريدي باي شديت 90,000 وضربتها في 100 على 5 وضربتها في 12 على 12 هاسي راه هادي امورتيسمون كريدي باي، يعني نشدها ونعاود نزيدها هنايا مع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دوطاسيون فينانسيير و نون كورون كيما قلت لكم هاد لي دوطاسيون خاص يكونوا ديال لاكتيف سيركولون. هنا ما حدهم ما قالوا لي والو في السي بي سي ديالي، ما عطاوني لا اولا صغيره لا ثانيه صغيره لا حتى شي حاجه. يعني راه هادوك لي دوطاسيون ديال لاكتيف سيركولون، يعني ما عندي ما نزيد ما عندي ما نقص ما عندي ما نضرب ما عندي ما ندير والو. نشد هادوك لي مونطون غادي نحطهم. وحتى في لي زانفورماسيون كومبليمونطير ما ذكر لي حتى شي حاجه ما قال لي والو. ندوزو دابا لي ريبريز ديكسبلوطاسيون لي ريبريز فينانسيير و لي ريبريز نون كورون. عطيني واحد اولا صغيره عليهم، ها هي اولا صغيره اولا صغيره اولا صغيره. وشنو قال لي فديك اولا صغيره؟ قال لي بلي هذيك لا موitié des reprises d'exploitation financière en non courant est relative à l'actif circulant. شنو على لي بهاد الجمله؟ على لي بان النص ديال لي ريبريز سوا ديكسبلوطاسيون سوا فينانسيير سوا نون كورون معلق ليا بالاكتيف سيركولون، والنص الاخر ماشي ديال لاكتيف سيركولون.
وانا باش قلت لكم باش نبغي نحسب لا كاباسيتي دوطو فينانسمون غنحتاج غير لي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون، ما توقيش في لي زيليمون الاخرين. يعني غادي نحتاج انا غير هاد النص ديال لي ريبريز اللي متعلق بلاكتيف سيركولون هو اللي عندي به الغرض. يعني من نمشي نشوف ريبريز ديالي ديكسبلوطاسيون ماشي غادي نمشي نزاد المونطون كامل كما هو غنحطو، يعني ما نشدش هاد 24000 كامله ونمشي لاكاف ديالي وانا فرحان نحط هذيك 24000. لا، غادي نشدها وغادي نقسمها على جوج. حيت علاش؟ حيت قال لي غير لا مواتي ديال لاكتيف سيركولون، انا باغي غير ديك لا مواتي ديال لاكتيف سيركولون، يعني باغي غير داك النص ديال هاد 24 ديال لاكتيف سيركولون اللي غادي ناخذ باش نحطها في لاكاف ديالي. يعني غنشد هذيك 24000 وغادي نقسمها على جوج وهي اللي غادي نحط في لاكاف ديالي. داكشي اللي درنا ها ريبري ديكسبلوطاسيون، شدينا 24000 قسمنا على جوج عطاتني 12000. وندير هنايا لي ريبريز كما قلت لكم كنقصوهم، ونفس البلان مع ريبريز فينانسيير ونون كورون حتى هما غادي نمشيو للسي بي سي ونقسموهم على جوج عاد نحطهم. ها ريبريز فينانسيير نقسمها على جوج، ريبريز نون كورون نقسمها على جوج. نعاود علاش قسمناها على جوج؟ حيت حنا باغيين غير لي زيليمون ديال لاكتيف سيركول، ما باغينش لي زيليمون كاملين. هو قال لي راه هنايا في السي بي سي هاد لي ريبريز داخلين فيهم دو زيليمون، نص فيهم ديال لاكتيف سيركولون والنص الاخر ديال ماشي سي با ان اليمون ديال لاكتيف سيركولون. يعني انا باغي غير داك النص اللي مزيان ليا ديال لاكتيف سيركولون هو اللي باغي، يعني نشد هاد لي مونطون نقسمهم على جوج باش يعطيني داكشي اللي صحيح واللي باغي انا. ايوا صافي غادي ندير ريبريز سور سوبفونسيون بلوس لا في ان ا الفالور نيت la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. ها هي la VNA des immobilisations CD. ها هي ou produit de cession d'immobilisation. ها هو غادي نمشي نحطو في لاكاف ديالي. ها هي زائد موان واش عطيني لاكاف. وهذا الشيء نيت اللي بينتو لكم في الفيديو اللي قبل. اللي ما شافوش يرجع يشوفوا، راه نفس هاد لي غولاسيون باش لحقيت لاكاف. وبحال هكا غادي نكونوا عطيناهم واحد لاناليز سي بي سي وبغينا ليطا سور دي جيستيون. باش كنقول ليطا سور دي جيستيون يعني شنقصد بها طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اللي درنا قبل واللي لقينا فيه ريزولطا نيت ليكزارسيس و لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. وكيما لاحظتوا راه هادشي متعلق بشي، يعني غلطتوا في طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا غيمشي ليكم الاغلاط زعما الغلط حتى لاكاف. حيت هاد الريزولطا نيت ليكزارسيس اللي كتحسبوا في لاكاف راه كتكونوا هازينها من طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. يعني ملي تكون تخدم في ليكزام غادي ترد البال الحساب، ترد البال الكالكول، تكون حافظ لي غلاسون مزيان باش ما يكونش عندك الغلط وباش ما تمشيش تعرف. ها هما نيت هنا لي جوستيفيكاسيون بيني ليكم راكم كوا شدوا هاد لي مونطون قسموهم على جوج. وبحال هكا نكونوا سالينا هاد لا فيديو ديالنا. ان شاء الله نتمنى يكون عجبكم ليكسبليكاسيون ديالي. ليسيموا فو كومونتير الا ما فهمتوش شي حاجه بيان سور ولا عندكم شي حاجه بغيتو تقولوها ليا كنقرا كاع لي كومونتير. اي ميرسي، au revoir à la prochaine vidéo inchallah.